السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صحة لاباس؟ اليوم جبت لكم فيديو على اخر مستجدات ديال Racine Vita. ديما فاش كندير لكم فيديو على هاد la marque كنكون فرحانة بزاف، حيت كنحس بها، كنحس بداك الجديد بحال الجديد ديالي انا. Vraiment اكثر marque كنفرح فاش كنشوفها في les paras، فاش كنشوفها في شي بلاصة كنفرح بزاف، واكثر marque كديروا لي عليها le retour positif. واصلا فاش حطيت la photo ديال les produits اللي وصلوني في انستغرام وفي الفيسبوك، بزاف منكم قالوا لي: سهام، عطينا الراي ديالك، شنو جديد؟ انا جيت باش نوريكم الجديد، نكتشفوه انا وياكم، نحل les produits انا وياكم، حيت اليوم c'est الغد ليه ديال فين وصلوني les produits. ما عرفتش نتوما متى غتشوفوا la vidéo بالضبط. Et بغيت ندوي لكم حتى على des produits كانوا خرجوا قبل من هادو وما كانش عندي الوقت انا فين ماشي ما كانش عندي الوقت، ما كانش عندي فرصة فين ندوي لكم عليهم. كنت كنتسنى حتى يجيو هادو باش ندوي لكم على كلشي. الاخرين déjà جربتهم وتنحماق عليهم. وفي الاخر la vidéo غادي يكون واحد الماسك طبيعي بمنتجات ديال Racine Vita. تشوفوا كيفاش كندير هذا الماسك، بقاو حتى الاخر la vidéo وغادي نوريه لكم en détail. Donc نبداو الجديد، نكتشفوه ensemble على بركة الله. بالنسبة للبنات اللي متبعين القناة ديالي من شحال هادي، متبعين الفيديوهات، غنخليكم الفيديو على Racine Vita هنايا. هما كان عندهم déjà des vaselines ديالهم، كنت déjà جربتهم و vraiment زوينين بزاف. كنت نيت ساليت هذا ديال الصبار، وهما دابا خرجوا واحد la gamme فيها ثلاثة ديال les senteurs والشكل ديال ال packaging جديد. كاين هذا ديال الصبار وكاين ديال الليمون وديال الخيار. غادي نوريهم لكم كاملين ان شاء الله في هذا الفيديو هادي. يجي داير بحال هكذا. الفازلين ديالتهم تيخدموها مزيان مزيان، كتولي une pâte blanche. اصلا مسمينها pâte blanche Codex à l'extrait de figue de barbarie، 100 غرام. Et vraiment البنات، الريحة ديالتها غزاله بزاف. داير فحال هكذا، c'est شكل ديال الفازلين اللي كنعرفو كاملين. J'ai hâte باش نبدا هاد les produits هادو. هكذا هذا داير 18 درهم. اي بنات، كلنا كنعرفوا كيفاش نخدموا الفازلين، وممكن ديريها les cils ديالك في الليل باش يطوالو، ديريها الحجبان كتا مثلا ما عندهمش حجبان باش بحالي باش يكبروا لك تاهما، كديرها l'hydratation ديال les lèvres ديالك، l'hydratation ديال le corps. الا بغيتي الريحة ديالتك تبقى شاده مزيان، تديري الفازلين هنا وكديري لها الريحه، كديري الفازلين هنا وكديري لها الريحه، كديري الفازلين هنا وكديري الريحه، وفي الركبة ديالك، من ورا الركبة ديالك، كديري الفازلين وكديري الريحة باش كتبقى شاده لك مزيان. وكاين بزاف بزاف الاستعمالات اخرين ديال الفازلين، الا بغيتو نقدر ندير لكم فيديو على راسي وعينيا. اخرى هي هذه ديال الخيار. Donc كلهم عندهم نفس الثمن بنات، 18 درهم. فيها الريحة ديال la crème ديالتهم ديال الخيار اللي كنتو كتعرفوها، اللي غزاله بزاف. حتى هي vraiment نفس الريحه، حتى هي دايرة فحال هكذا، نفس la texture، نفس كلشي. ما غاديش نقيس هادي باش ما نخسروش. غندي نبدا بديال الصبار عاد ندوز لهادي ان شاء الله. Vraiment ريحتها غزاله بزاف. كم déjà تجربوا les produits ديال Racine Vita، اي واحد فيهم، قولوا لي en commentaire، قولوا الراي ديالكم عليه وشكون هو اكثر produit كتفضلوه. انا je pense زيت الليمون. زيت الليمون هي رفيق الدرب ديالي، surtout بالنسبة للترطيب الوجه وداكشي كامل. Vraiment كنحماق عليها بزاف. شوفوا دابا ديال الليمون، لان الليمون c'est la senteur préférée ديالتي عند Racine Vita. غزال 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 غزال. كل ما كنت بديت هذيك ديال الصبار دابا قدامكم، كنت هذه هي اللي غادي نبدا بها الاولى، لان الليمون، les produits ديالهم الليمون كيحمقوني بزاف، que ce soit ال sérum اللي غادي تشوفوه في الاخر la vidéo، que ce soit زيت الليمون اللي قدمتها لكم بزاف المرات. هادو كنحماق عليهم بزاف. زيت الليمون بالنسبة للترطيب الوجه ما نعاودش لكم، حتى بالنسبة لليدين غزاله بزاف. دابا منتوج اخر اللي داروه، وهذا اول مرة غادي يديروه، هو الصابون بلدي بالعكر الفاسي. هذا داير 30 درهم. هو الصابون البلدي بالعكر الفاسي. الريحة ديال الصابون بلدي، ما عرفتش كيبان لكم في الكاميرا ولكن راه حمر شويه. انتم شوفوا الجناب، voilà، فيه واحد الريحة بحال ريحه المزهر. والله ما عرفت، انا راه قلت لكم كنشم في les produits شي روايح اللي ما كتلقاوهمش كاع كاينين في les composants، mais je pense فيه ريحه المزهر. هذا j'ai hâte نمشي للحمام ونجربو ونرد عليكم الخبر حتى هو في سناب شات ان شاء الله. و bien sûr هاد les produits كلهم من بعد راه ضروري غادي تلقاو لي داويه لكم عليهم في شي vidéo favoris، في des statuts، في la page فيسبوك، في انستغرام، partout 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 ان شاء الله. خصني غير نجربهم. المهم بعدا باينة غادي نجربو ضروري حتى ال figue de barbarie، حتى هو ان شاء الله غادي نجربهم. هاد الجوج هادو هما الاولين غادي نبدا بهم وغندوي لكم عليهم. وجوج les vases الاخرين. ان شاء الله une fois نسالي هذا غادي نبداوهم هما ونجربهم وتا هما ندوي لكم عليهم. واحد المنتج اللي تا هو جديد عندهم هو هذا سولفيرين، هو صابون طبيعي بالكبريت، مطهر ومضاد للبكتيريا، علاج حب الشباب والبشره الدهنيه، وتركيبه مستخلصات زيت اساسي لشجرة الشاي. وانتم عارفين ان هذا الزيت الاساسي لشجرة الشاي قلت لكم عليه مزيان بزاف بالنسبة اللي عندهم مشكلات الحبوب، وحتى الكبريت قالوا لي انا رائع بزاف بالنسبة اللي عندهم مشكلة ديال l'acné. كنت déjà شريت واحد الصابونه ديال الكبريت وما زعمتش عليها. déjà Racine Vita ضروري غنجربها لانني كنثيق بزاف في هاد la marque، وانا متاكدة انها ما غدير حتى شي حاجة للوجه ديالي. قالك ناعم وخالي من الدهون، ينظف الجسم، يقضي على مشاكل الجلد، الاكزيما، الحكة والصدفيه، وجد فعال البشرة الدهنيه، ينظم الزهم الزائد ويخفف حكه الجلد. يعني كيحيد لك cette sébum وما كتبقاش الا كانت عندك la peau ديالك كتحكك، هذا غادي يعاونك في هذه القضيه. دار 12 درهم، donc الثمن اللي مزيان بزاف. وهذا هو الشكل ديالو، ما فيهش ريحه، فيه ريحه عادية زعما، في ريحه عاديه. انا نقول لكم الروايح، des fois كنشم شي روايح في شي produit ما كاينينش، و des fois كتكون الريحة وانا ما تنشمهاش. donc البنات اللي شراوه وشموه قولوا لي شنو كتشموا en commentaire. conseil انكم تستعملوه يا اما مرة واحده، يا اما في الصباح، يا اما في الليل. انا ان شاء الله غادي نجربو في الليل وغادي نداوم عليه ان شاء الله ونرد عليكم الخبر. درت بالعاني خليت المنتج اللي كلكم باغيين تشوفوه حتى الاخر، اللي هو ال vitamine E. فاش قالوا لي غيديروا vitamine E ماشي غير فرحت، vraiment طرت بالفرحه، لانه vitamine E ما عندناش في المغرب. انا personnellement ما شفتو، يعني ماشي شي حاجة اللي كلنا عندنا accès ليها، كلنا نقدروا ناخذوها. كيكون عند les vendeuses فيسبوك ولا شي حاجة بحال هكذا، mais هذا كلشي غيقدر يشريه، اي بنت غتمشي لل pharmacie وغادي تشريه. داير 45 درهم، فيه 10 ml. و نوريكم packaging، انا تعجبني بزاف les packaging دايرين فحال هكذا، كيعجبني بزاف، قلتها لكم déjà، لان كتحكمي في le produit مزيان، تهزي داكشي اللي بغيتي. ما فيش تا ريحه. donc هاد ال vitamine E لاش كيصلاح مزيان بزاف للوجه، وهذا اصلا c'est un anti-vieillissement. تقدر ديريه بالنسبة لل contour des yeux، تقدر ديري سيروم الوجه كامل، تقدر ديري حتى الشعر ديالك لانه كيعطي le volume، كيعطي النضاره، كيعطي la brillance، اي حاجة بغيتيها كيعطيها لك هاد le produit هذا. انا كيفاش غادي نبدا نخدمو؟ انا كنظن غادي نبدا نديرو ال contour des yeux في الليل ولا نديرو السيروم الوجه ديالي، ونقدر نديرو مرة في السيمانة للشعر ديالي. donc انا ان شاء الله غادي نجربو، غادي نقلب على كاع الوصفات الممكنة اللي نقدر ندير بهم vitamine E وغادي نجربهم، لان ديما كنت كنلقى نصائح، كنلقى des كنلقى نصائح، كنلقى وصفات هكذا في الانترنت vitamine E، ما تنقدرش نديرهم. دابا صافي ما بقاش شي مشكل، غادي نجربو، غادي نكتشف هاد le produit عن عمق. هذا اكثر produit كنت كنتسنى يخرج، وهذا اكثر produit باغا نجربو بصراحة في هادشي كامل. هذا هو اكثر منتج انا باغا نجربو. قولوا لي نتوما البنات من هادشي كامل، واخا في الفيسبوك كلكم قلتوا لي باغيين تجربوا ال vitamine E، حتى هنا قولوا لي شنو هو اكثر منتج في هادشي اللي خرجوا Racine Vita اللي نتوما باغيين تجربوه. اللي déjà كانوا خرجوا انا ما دويت لكمش عليهم، هو هاد السيروم هذا مغذي بزيت الليمون. قلت لكم المنتجات ديال زيت الليمون تنحماق عليهم. هاد السيروم هذا ماشي غير تنحماق عليه، هاد السيروم شي حاجة بزاف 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 بزاف. هذا 100% طبيعي، يقدر اي وحده ديرو. فيه بزاف الزيوت، فيه زيت الليمون، زيت اللوز الحلو، فيه زيت l'avocat، فيه زيت الخروع، فيه vitamine C، A et E. vraiment هاد السيروم هذا ما نعاودت لكمش عليه، يعني كنت اي شعر ديرو. وهذا والله بنات فاش غديروا، هذه ثاني قرعه تنديرو منه انايا، ثاني قرعه وقربت هي تسالي وتنديروه الدار كلنا. شنو كيفاش كديريه؟ انا كيفاش نديرو شخصيا، une fois تنغسل شعري تنجي تندير واحد الرشاشه في يدي بحال هكذا وكنديرو للشعر تاعي كامل. كديريه sur cheveux mouillés، يعني الشعر سارد، واخا يكون شعرك ميدم. انا راه شعري ماشي غير ميدم ميدم بزاف، mais كنديرو ليه و vraiment كيجي واحد l'effet غزال بزاف. دوك les cheveux اللي كيبانو كيبغيو واحد ال volume زوين، واحد الشكل غزال بزاف. راه ما يمكنش تكون شي بنت جربت هذا وما عجبهاش، لانه كلشي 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 اللي كيجربو غير كيش. وانا شخصيا فين ما تنديرو كلشي تقول لي اشنو دايرة الشعر ديالك، راه جا vraiment زوين بزاف. اليوم. البنات جربوه، ما غاديش تندموا عليه. الثمن ديالو 53 درهم وكيستاهل الثمن ديالو، 100% طبيعي، ما فيه سيليكون لا حتى شي حاجه. تقدروا ديروا حتى المراة الحامله، je pense. انا غادي نتاكد لكم هذه المعلومه، غنكتب لكم واش oui ولا non هنايا، mais je pense حتى المراة الحاملة تقدر ديرو. زعما c'était واحد la révolution بالنسبة للشعر، بالنسبة les sérums naturels. هاد السيروم هذا كان واحد الاكتشاف زوين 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 بزاف، وكنظن ان اي بنت جرباتو راه حماقت عليه وراه قالت لكم. يعني كاع les youtubeuses، les blogueuses اللي جربوه كان في les favoris ديالهم وكانوا كيستهلكوه وكيعاودوا يشريوه. نصحكم به بعينيكم مغمضين صراحه. يعني Racine Vita اصلا نصحكم بها كلها بعينيا مغمضين، من اكثر les marques اللي كنخدم معاهم وكنفرح بزاف حيت نخدم معاهم، لانهم une marque اللي الناس اللي خدامين فيها sont طموحين بزاف، يعني كيبغيو الجديد، كيبغيو يدخلوا جديد، كيديروا اكتشافات، تيبغيو هادشي اللي تيديروا وكيعطيوه واحد القيمة كبيرة بزاف. يعني ملي كتكون كتبغي شي حاجة وكديرها عن حب، ضروري le résultat تيكون زوين بزاف. ودائما ان شاء الله غادي نبقى نساند هاد la marque وغادي نبقى نبغي نجيب لكم ديما الاكتشافات والجديد ديالها، وحيت اكثر marque اللي كيجوني عليها des retours positifs. donc دابا غنخليكم تشوفوا الماسك كيفاش كنديرو، appliquer لكم على الوجه ديالي وكلشي. كنتمنى ان هاد la vidéo تكون عجباتكم. باش ديروا بزاف les likes، les likes، les likes، les likes، وما تنساوش تقولوا شنو هو المنتجات ديال Racine Vita اللي تيعجبوكم، ولا شنو هي la marque اللي نتوما كتجربتوها وبغيتوني نجربها ولا نعطيكم الراي ديالي عليها. كندير لكم plein plein bisous، تنقول لكم à la vidéo prochaine ان شاء الله. بالنسبة للماسك، هو ماسك مزيان بالنسبة لجميع انواع البشره، حتى بالنسبة للبنات اللي عندهم بشره حساسه، حيت نخدم l'argile blanche. غادي نزيد عليه زيت الليمون باش كيعطينا الترطيب وكيبيض الوجه، وهذا هو الحاجة اللي كدير حتى ال poudre de perles، انها كتحيد لنا les taches وانها كتبيض الوجه. وكاع البنات اللي جربوها عجباتهم بزاف. الا كنتو البنات اللي جربوها خليوها لينا en commentaire. donc انا غنخلط هاد الجوجات بثلاثه. بالنسبة les hydrolats اللي غنخدم hydrolat ديال الماء زهر، لانه هو اللي كيعجبني بزاف واللي كنخدمو اغلبية les masques ديالي. بالنسبة للبنات اللي عندهم بشره دهنية يقدروا يخدموا الطين الخضر، وبالنسبة للبنات اللي عندهم بشره جافة يقدروا يخدموا الطين الاحمر. انا درت الطين الابيض لان هاد الايامات الوجه البشرة ديالتي حساسة وكنوضوا ليا شوية الحبوب، donc داكشي علاش خدمت هذا. حتى بالنسبة للزيت تقدروا تعوضوا بزيت الخيار بالنسبة للبنات اللي عندهم بشره جافة، وبالنسبة للبنات اللي عندهم مشكلة الحبوب وبشره حساسة تقدروا تخدموا زيت نبات الشاي. زيت الليمون نخوي اخر القطرات، خصني ضروري نمشي نشريها. باش ما تضيعوش la matière خاصكم تحاولوا تخلطوه بال pinceau اللي غادي تابليكيو به من بعد، وحاولوا ديروا واحد ال pinceau خصيصا بالنسبة les masques الوجه، لان هكذا كتهزوا كاع la matière وما كتضيعوا حتى شي حاجة من le masque ديالكم. هذا هو الماسك، تحاولوا تصاوبوه على شكل une pâte. ها هو واجد، دابا خصنا نمشيو نابليكيو. نديرو bien sûr البنات، فاش ما تكونش دايرة هاد الزيف راه ديري حتى العمق ديالك، غديري وجهك vraiment كامل، ما تخلي حتى شي بلاصة. اي غتخليوه حتى ينشف على حساب المفروض تحسوا به بدا كينشف، حيدوه. وضروري من l'hydratation من بعد البنات، لان l'argile كينشف الوجه كيحيد منه الماء. donc voilà البنات، وصلنا la fin ديال هاد الفيديو، نتمنى انها تكون عجباتكم. ديروا plein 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 de likes، بارطاجيو، ولا جربتوا اي produit من Racine Vita قولوها ليا en commentaire.